السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناة افهم تكنولوجيا. معكم واي اس اتش الصغير من موقع الترا ديفز. بإذن الله موضوعنا النهاردة هيكون عن طريقة إعادة تقسيم نوكيا اكس واكس ال لزيادة حجم السيستم والداتا. في البداية أغلب المستخدمين المتقدمين عارفين إن النوكيا اكس والاكس ال فيه المساحة بتاعته كلها عبارة عن 3.9 جيجا. في المساحة ديت في قسم منها السيستم هو 560 ميجا، الداتا 1 جيجا، والمساحة الداخلية 1.2 جيجا. طبعا في كان طريقة سابقة يعني بتاعة عكس المساحة، كنا نقدر من خلالها نخلي الكارت يتقري على انه هو الذاكرة الداخلية، والعكس مع الذاكرة الداخلية طبعا. لكن الطريقة ديت مش بتفي بالغرض، وما بتقدرش من خلالها انك تسطب تطبيقات على الكارت او على المساحة الداخلية، لان التطبيقات موجودة زي ما انتم شايفين في الجدول دوت. التطبيقات بتسطب على بارتيشن واحد، بارتيشن 22 اللي هو بارتيشن داتا دوت، التطبيقات بتتسطب عليه. اما المساحة التانية هي اللي بتبقى موجودة في بارتيشن 21 في الستورج. قبل ما نكمل مع بعض هنبهكم على حاجتين. الحاجة الأولانية إن أنت قبل ما تكمل الشرح دوت لازم تعمل نسخة احتياطية كاملة من موبايلك، لأن لا قدر الله لو عملت حاجة غلط في أثناء تطبيق الشرح والموبايل فصل أو حصل مشكلة والموبايل ما فتحش تاني، فهيبقى من الصعب جدا تصليحه إلا باتباع نفس الخطوات مرة تانية. فعشان نتجنب المشاكل يفضل إنك تعمل نسخة احتياطية كاملة من موبايلك. هتلاقي الشرح موجود في الرابط تحت الفيديو، وهتلاقي برضو هطلب منك انك تعمل باك اب للبارتيشنات المنفردة بالطريقة الموجودة قدامك ديت. هتلاقي الشرح كله مفصل في الموضوع. باختصار الشرح عبارة عن انك هتفتح ال ADB وتعمل نسخة من الموبايل عن طريق انك توصل الموبايل وهو في وضع ريكفري على الكمبيوتر. هتكتب الاوامر ديت، خد الاوامر كلها كوبي بيست واكتبها في الاي دي بي زي ما انت شايف كده في الصورة. بعد كده هتاخد الكوبي اللي اتعمل من البارتشنات ديت الموجودة على موبايلك، تاخده كوبي عندك على الجهاز بحيث لا قدر الله لو حصل اي مشكلة في الموبايل تقدر ترجعها بعد كده. التحذير رقم 2 هو التيم بتاع الترا ديفز او انا او افهم تكنولوجيا غير مسؤولين عن اي حاجه تحصل للموبايل اثناء التجربه، لانه اكيد يعني طبعا مجرد ما تطبق الخطوات ديت فانت الضمان بتاعك طبعا راح، ده اذا كان في حد موبايله يعني لسه في الضمان. وحاجه تانية، الطريقه ديت طبعا متقدمه جدا، ما بنصحش بيها اي حد جديد في المجال او اي حد مستجد في تجارب الاندرويد والرومات وكده، لانها لو طبق اي حاجه غلط زي ما قلت الموبايل بتاعه هيحصل له بريك، واحتمال كبير ما يقدرش يصلح الموبايل. فاذا كان عندك اي استفسار بعد ما تشوف الفيديو طبعا عندك التعليقات على الفيديو او على جروب نوكيا اكس فاميلي على الفيس، او على صفحتنا على الفيسبوك facebook.com/ultradevseg. تسيب التعليق الخاص بيك او استفسارك او اي حاجة جزئية مش واضحة في الفيديو قبل ما تطبق اي حاجة عشان ما يحصلش مشاكل في الموبايل. نبدأ مع بعض بسم الله. دلوقتي زي ما انتم شايفين في الجدول دوت، الجهاز زي ما قلنا فيه 3.9 جيجا. ال 3.9 جيجا دول متقسمين 26 بارتيشن. في بارتيشنات احنا كمطورين نعرف عنها، وفي بارتيشنات ما نعرفش عنها حاجة خالص. لو تلاحظ معايا الخانة ماونت هتلاقي ان في بارتيشنات اللي احنا نعرفها هي البوت لودر، وطبعا دوت المسؤول عن تقويم الجهاز، والريكفري والبيرسيست والبوت والسيستم والكاش والستورج والداتا والفاريانت والبريلود. طيب انا عشان اعيد تقسيم الموبايل محتاج اعمل ايه؟ هغير قيم البارتيشنات. بمعنى عندي على سبيل المثال السيستم بادئ من النقطة في الجهاز من نقطة 16931 لحد النقطة 88610. الحجم الإجمالي بتاع السيستم بالبلوكات 573,440. حجمه بالميجا 560 ميجا. طيب الحسبة ديت بتتحسب ازاي؟ طبعا للمعرفة بالشيء يعني هتطرح الاند ناقص الستارت هيديك التوتال، هتطرح الاند من الستارت هيديك التوتال، بعد كده هتضرب التوتال في 8 عشان يديك الحجم بالبلوكات، تقسم البلوكات على 1024 يديك الحجم بالميجا. ده من باب العلم بالشيء لو انت حابب تغير عن التطبيق اللي احنا هنطبقه هنا في الفيديو. جميل. فكل الحكاية ان احنا هنغير القيم ديت ونعدل الاحجام بتاعة البارتشنات المعروفة، واكرر هنا البارتشنات المعروفة اللي هي اللي احنا نعرف عنها زي السيستم والكاش زي ما انا قلت.
فبالتالي البارتيشنات التانية مش هنلعب فيها خالص ولا هنقرب عليها، اللي هي البارتيشنات 20 و22 و24 و26 والبارتيشنات اللي فيها من فوق. يعني ببساطة تاني، احنا هنعدل دلوقتي في احجام البارتيشنات من اول 18 لحد 26. هنغير حجم السيستم من 600 ميجا ل 900 ميجا. اعتمادا على ايه؟ عندنا بارتيشن مثلا زي البريلود ده، اول ما جبنا الموبايل طبعا كلنا فتحنا لقينا مع الموبايل مجموعه كبيره جدا من التطبيقات زي سكايب وفيس وماسنجر وفايبر والكلام ده كله. التطبيقات دي بتبقى موجوده على البريلود، بحيث انك لما بترجع للروم الاصلي، الروم الاصلي بيعمل لها استدعاء وبيسطبها وانت بتفتح لاول مره الروم. فطبعا مفيش حد فينا بيستخدم التطبيقات ديت، لان دلوقتي كلها بقت نسخ قديمه، فبالتالي البارتيشن دوت حجمه 390 ميجا وملوش اي استخدام. فاحنا هنعدل القيم بتاعه البارتيشنات، ناخد من ال 390 دول نسيب فيهم 30 بس، وناخد الباقي نضيفه على السيستم، وبكده يبقى السيستم ب 560. هنوصله من 560 ميجا ل 930 ميجا او 950 ميجا. بعد كده عندنا المساحة الداخلية، وطبعا بما اننا عاملين حركة عكس المساحة فاحنا بنستخدم الكارت بتاعنا للتحميلات وكده، فما بنبقاش محتاجين المساحة الداخلية في حاجة، ان هي 1 جيجا بس كمان، فبتخلص بسرعة جدا. فبدلا عن كده هندمج المساحة الداخلية مع الداتا. الداتا بدل ما هي 1.2 هنخليها 2.30 جيجا، ونصغر المساحة الداخلية ل 150 بدل ما نلغيها خالص. تمام. عشان الفكرة توضح اكتر هنبص مع بعض على هنحتاج ايه الاول قبل ما نبدأ. هنحتاج طبعا وقت عشان نتفرج على الفيديو ونشوف الخطوات المكتوبة الموجودة على موقعنا. هنحتاج ان بطارية الموبايل ما تكونش اقل من 50%. هنحتاج ريكفري معدل يكون متسطب على الموبايل، وطبعا تقدر تستخدم اي ريكفري معدل يعجبك، بشرط انه تقدر تعمل منه ان ماونت للبارتيشنات، ان انت تقدر تعمل ازالة للبارتيشنات كلها، وفي نفس الوقت تقدر تستخدم الاي دي بي عن طريق الريكفري. برضو خد بالك من حاجة، في بعض الكيفرات في نوكيا بتقفل لوحدها او بتعمل ريبوت فجأة كده، فبلاش منها خالص عشان لا قدر الله ما يحصلش حاجة في الموبايل. عن نفسي انا عملت التجربة ديت مع ريكفري تي دبليو ار بي 302 النسخة الاخيرة، وبرضو اعتقد ان ريكفري ميوي ما بيعملش برضو ريستارت، فهتقدر تستخدمه لو انت حابب. الحاجة الاخيرة اللي احنا محتاجينها او اللي قبل الاخيرة، ان احنا محتاجين طبعا جهاز كمبيوتر متسطب عليه تعريفات النوكيا والاي دي بي متسطبة. بالنسبة للتعريفات الرابط بتاعها موجود هنا. كل الحكاية انك هتشغل البرنامج دوت او النسخة 32 او 64 من التعريفات، وبكل سهولة هتدوس عليها كليكتين، يس، نيكست. خلاص تم تصطيب التعريفات بنجاح. بعد كده هنحتاج برضو سلك يو اس بي طبعا عشان نوصل الجهاز بالكمبيوتر، وهنحتاج يكون في حوالي 700 ميجا فاضيين على الاس دي كارد. وطبعا لو عندك اي بيانات مهمة على المساحة الداخلية انقلها على الكارت، او يفضل انك تحتفظ بيها على الكمبيوتر. وطبعا لو عندك اي حاجة مهمة طبعا على الموبايل خد منها نسخة احتياطية على الكمبيوتر تحسبا لحصول اي مشاكل. هتتابع الفيديو للآخر وتقرأ المقال، بعد كده تطبق عشان الصورة تتضح معاك بشكل كويس يعني، وتقدر المعلومة انها توصل لك وتطبق ان شاء الله بدون حدوث اي اخطاء. طيب عندنا الجدول دوت، ده لو احنا هنعدل الداتا بس، ولكن انا هشرح على تعديل حجم الداتا زائد تعديل حجم السيستم، بحيث ان الاساس واحد والخطوات اللي هنا هتبقى اطول شوية عشان هنعدل حجم كذا بارتيشن مع بعض. زي ما انتوا شايفين الحاجات اللي بالبرتقاني ديت او اللي انا مغير اللون بتاعها هي الحاجات اللي عدلناها عشان نقدر نوصل للحجم اللي احنا عايزينه. فعندك مثلا السيستم هنا حجمه هيبقى 920 او 930. البارتيشنات التانية اللي في النص ديت هنفضل محتفظين بيها زي ما هي، اللي هي بارتيشن 19 و20. بارتيشن 21 و22 هنعدل الاحجام بتاعتهم، هيبقى المساحة 150 ميجا، وال الداتا هتبقى 2.3 جيجا. واخيرا بارتيشن 23 و24 و26 دول هنحفظ بيهم زي ما هما، وبريلود هنصغره من 390 ل 30 ميجا. طيب هنبدأ اول حاجة ان احنا نوصل الموبايل من باليو اس بي وبالكمبيوتر، وندخل على ريكفري تي دبليو ار بي زي ما انتم شايفين. هندوس على زرار ماونت اللي بيبقى موجود على الشمال، ونشيل الصح من كل البارتيشنات اللي موجودة قدامنا ما عدا طبعا الاس دي كارت. بعد كده
هنحمل ملف الاي دي بي اللي كان موجود فوق. هتلاقي بعد ما تفك الضغط بتاعه هتلاقيه زي ما انت شايف. هتدوس على شيفت كليك يمين وتختار open command window here. هتظهر لك النافذة زي ما انت شايف كده. تمام. اول حاجة هنكتب ال ADB shell عشان نقدر ناخد صلاحيات الروت ونعدل على الموبايل. هندوس ADB shell هيكتب لك started successfully. هتلاقي ظهر معاك كلام زي كده. بمجرد ما تدوس انتر مرة تانية خلاص زي ما انت شايف روت ات نوكيا اكس ال وظهر علامة الشباك. طالما ظهرت علامة الشباك يبقى كده تمام. بالنسبة لنوكيا اكس او اكس ال يعني سواء عشان في موديلات متعددة هنكتب الامر دوت. هتاخده برضو كوبي اللي هو اف ديسك داش ال سلاش ديف سلاش بلوك سلاش ام ام سي بلوك 0 برضو كوبي وندوس انتر. هيطلع الكلام دوت اللي هو البارتيشنات والتقسيم بتاعها واحجامها قد ايه. طبعا هنا عندي هيظهر متعدل لان انا عدلت قبل كده، ولكن دوت الحجم الاصلي بتاع البارتيشنات. هتاخد بالك وتتأكد انه زي البارتيشن تيبل اللي هنفتحه دلوقتي ان دوت البارتيشن تيبل الاصلي بتاع الموبايل طالما محدش عمل فيه اي تعديلات. هتتأكد ان البارتيشنات ديت نفس الارقام بتاعتها هي اللي طالعه من جهازك، هي نفس الارقام الموجوده في الصوره ديت او في ملف الاكسل اللي هتلاقيه موجود برضو تحت الفيديو. وبكده يبقى انت جاهز ان شاء الله انك تعمل الخطوات ديت بنجاح عشان ما يحصلش اي مشكله ان شاء الله في موبايلك. لو لقيت البارتيشنات ديت مختلفه هتسيب تعليق على الفيديو وانا ان شاء الله هبعت لك رساله بالتفصيل عن الطريقه انك ازاي بقى تقسم من الصفر مش تقسم بارقام جاهزه زي ما احنا هنستخدمها. تمام. بعد كده عايزين نعمل نسخة احتياطية من البارتيشنات الخاصة بينا. طبعا احنا عارفين البارتيشن 20 و23 و24 و25 و26 ما نعرفش استخدامهم. فبكل بساطة كده هنيجي ناخد الامر دوت وندوس نحطه بيست وندوس انتر. زي ما انت شايف ظهر لك كلام زي كده ان هو ترانسفيرد خلاص وخلص كده. البارتيشن دوت عملنا منه نسخة كاملة موجودة على الكارت الخاص بينا في الموبايل، وهكذا مع بقية الاكواد الموجودة هنا دي كلها. هنتأكد بس ان الكارت الباك اب دوت موجود على الكارت مش موجود على الجهاز، بان احنا هندخل على الموبايل او حتى ان شاء الله من ريكفري تي دبليو ار بي نخش على انستول ونفتح الايمج ونتاكد ان الباك اب دوت موجود على البارتيشن على الكارت مش على المساحه الداخليه، لان زي ما انت عارف المساحه الداخليه هنفرمطها ونعدل فيها. بعد كده هنعيد التقسيم زي ما انت شايف كده في مستند الاكسل. ديت المساحات الاصليه بتاعه النوكيا، ديت المساحات المعدله بعد السيستم بعد تقسيم السيستم والداتا، والنسخه التانية هي النسخه المعدله بعد تقسيم الداتا فقط بدون ما نعدل فيه السيستم. كل الارقام اللي بالبرتقاني ديت هي الارقام اللي هنعدلها، وهتلاقي برضو في مستند الاكسل الخطوات كلها موجوده تحت بعض بطريقه بسيطه. وصلنا لاخر حاجه عمل باك اب من البارتيشنات. هندخل على امر اعاده التقسيم، وهنا لازم تتاكد ان الموبايل بتاعك كل الخطوات اللي فاتت كانت تمام. ونبدا بسم الله. هندخل الامر دوت بازي بوكس اف ديسك سلاش ديف سلاش بلوك سلاش ام ام سي بلوك 0 وندوس انتر. هيظهر لنا زي ما انتم شايفين كده برنامج الاف ديسك اللي نقدر من خلاله اعاده تقسيم الموبايل بكل سهوله. هتاخد الاوامر وتطبقها امر امر. يعني عندك الاوامر سواء كانت على موقعنا او في ملف الاكسل مرصوصه تحت بعض كده اهو. اول حاجه هنمسح البارتيشنات من اول 26 لحد 21 او من اول 26 لحد 18، وبعد كده هنمسح هنعملها تاني ونغير النوع بتاعها. فعشان نمسح البارتيشنات هنستخدم الامر دي، هندوس دي انتر. بعد كده هنكتب رقم البارتيشن اللي عايزين نمسحه، فمثلا هنبدا نمسح من الاخر للاول 26 انتر، وهكذا. يبقى دي 25 انتر، دي 24 انتر، دي انتر 23 انتر، وهكذا. كل كود هتكتبه هتدوس بعديه انتر لحد ما نوصل للبارتيشن 18. خلاص كده اهو 19 انتر، دي 18 انتر. كده لو جينا نبص على التيبل بتاعنا هتلاقي انه مفيش بارتيشن غير 17. هنرجع نكمل مع بعض عادي خالص. خلصنا الاوامر بتاعه المسح، هنخش على اوامر عمل بارتيشنات جديده.
زي ما انت شايف كده هتستخدم الاوامر ديت من ملف الاكسل. هنستخدم الامر ان عشان نعمل بارتيشنات جديده. هنكتب بكل سهوله برضو ان. تمام. بعد كده هيقول لك دخل اول جزء من البارتيشن او رقم بدايه البارتيشن فين. هتاخد الكود برضو كوبي من ملف الاكسل اللي هو دوت، وتدوس بيست انتر. هيقول لك دخل اخر البارتيشن فين، برضو كوبي من ملف الاكسل وتدخله وتدوس انتر. وهكذا مع كل البارتيشنات. يعني كده عملنا البارتيشن 18، نبدأ بقى نعمل البارتيشن 19 والبارتيشن لحد 26 بكل سهولة، خطوة خطوة، امر امر. تاخد الامر كوبي وتحطه وتدوس انتر عشان يتم تنفيذ الامر. اهو ان الرقم بتاع بداية البارتيشن، بعد كده الرقم نهاية البارتيشن، انتر. وهكذا مع كل البارتيشنات. وصلنا حاليا اهو للبارتيشن 21، وزي ما انتم شايفين العملية تم بكل سهولة بدون اي مشاكل ان شاء الله. طول ما انت بس واخد حذرك من التعامل انك تعمل اي حاجة خطأ وماشي على الخطوات تمام بنفس الخطوات اللي احنا عاملينها، بيبقى بإذن الله مفيش اي مشاكل هتحصل في الموبايل. غير كده احنا عملنا نسخة احتياطية كاملة من الموبايل، فان شاء الله حتى لو حصلت مشكلة نقدر نسترجعها ويرجع الموبايل شغال زي ما كان. الفكرة بس كل التحذيرات اللي انا قلتها في البداية ديت كانت عشان ان لو غيرت طبعا في البارتيشن تيبل، حتى لو عملت سوفت الموبايل مش هيشتغل او مش هيقدر يعمل سوفت، لان مفيش بارتيشنات يعمل عليها اصلا. يعني هنيجي مثلا نسطب السيستم نفلشه، فمفيش سيستم، طب هيفلش على ايه؟ فعشان كده حتى لو كمان وديت الموبايل لحد بتاع صيانة لازم يكون يعني بروفيشنال جدا جدا عشان يقدر يعمل التصليح دوت، بانه يرجع بقى البارتيشنات وعايز يشوف المشكلة منين. طيب اخر حاجة خلاص وصلنا لاخر بارتيشن اهوت. كده خلصت كل البارتيشنات، كريتها تاني من جديد. يتبقى خطوتين قبل ما نخلص اعادة التقسيم. زي ما انتوا شايفين نرجع تاني لجدولنا. الجدول فيه خانة اسمها اي دي. خانة الاي دي ديت هي الخانة الخاصة بتعريف كل سيستم من البارتيشنات نوعه ايه. فعلى سبيل المثال عندنا مثلا بارتيشن سيستم او بارتيشن داتا او كده، بيبقى الاي دي بتاعه 83 وهو البارتيشن الخاص بالفايل سيستم بتاع اللينكس. لكن البارتيشنات اللي احنا ما نعرفهاش زي ال20 وال 24 بيبقى ليهم حاجات مختلفة. فمثلا ال20 الاي دي بتاعه 4 سي، وال 24 الاي دي بتاعه 7 دي. البارتيشنات ديت طبعا عشان احنا معرفهاش خدنا منها نسخة احتياطية، فبعد ما نخلص ونظبط الانواع بتاعتها هنرجع النسخة الاحتياطية تاني. طيب نكمل مع بعض كده براحة. هنكتب الامر تي عشان نغير النوع او نعين النوع بتاع البارتيشن، ان هي كده كل البارتيشنات الجديدة اللي عملناها متظبطة على انها لينكس. فهناخد الامر تي برضو من البداية، تي انتر. نكتب رقم البارتيشن 18 من الاول خالص، انتر. وتكتب الاي دي بتاع البارتيشن اللي موجود قدامك في ملف الاكسل او في الصورة. هتلاقي الاي دي بتاع كل بارتيشن موجود قدامه. فالبارتيشن 18 اهو اللي هو السيستم، الاي دي بتاعه 83. برضو هتلاقي الاوامر كلها مرصوصة تحت بعض بكل سهولة في موقعنا. يبقى احنا كده اخترنا البارتيشن 18 هنغيره الى 83. بعد كده تي البارتيشن 19 لينكس برضو 83. تي البارتيشن 20 نغيره زي ما هو 4 سي. تي البارتيشن 21 هنغيره سي اللي هي مساحة التخزين. وبعد كده تي 22 83 برضو. ونكمل الباقي زي ما انتوا شايفين، تي 24 7 دي. طبعا خد بالك من كل خطوة بتكتبها عشان ما تكتبش اي ارقام غلط او كده. تمام كده كل البارتيشنات دي خلصت. لحد دلوقتي مفيش اي تغيير فعلي حصل على الموبايل. ودي طبعا حاجة مطمنة جدا. حتى لو لا قدر الله عملت اي خطوة غلط، كل الحكاية هتقفل بس الاي دي بي وتعمل ريستارت لموبايلك وهيرجع تاني زي ما كان. احنا ما عملناش اي تغييرات اصلا حتى الان، كل دي تعتبر كلام على ورق. عشان نطبق التغييرات ديت هنكتب اول حاجة الامر بي. الامر بي دوت بيظهر لنا البارتيشن بعد تعديله. هنروح هنا على الملف الاكسل ونتاكد بالارقام كده بالراحه ان الارقام بتاعه بارتيشن من اول 18 لحد 26 هي نفس الارقام بتاعه 18 لحد 26 الموجوده في الاكسل. ونتاكد برضو من الاي دي ومن السيستم. لقيت ان كل حاجه تمام بكل سهوله هتكتب W. هتكتب الامر W عشان تبدا تحفظ الاوامر ديت. W انتر. خلاص كده حفظنا
البارتيشن. حفظنا التقسيم الجديد بتاع البارتيشنات، يتبقى لنا خطوتين اخرانيتين. الخطوة الاولانية هي خطوة استرجاع الملفات اللي اخدناها باك اب. بكل سهولة برضو هناخد الكود بتاعها DDF، الكود بتاع الباك اب DD. بعد كده هتحطوا فيه ال ADB برضو وتكتب انتر. خلاص كده تستنى لحد ما يرجع، وخلاص كده تم بنجاح. الخطوة الأخيرة هي إن احنا ندخل على الريكفري المعدل. طبعا بعد ما نعمل ريستارت للموبايل بقى، نعمل ريستارت وبعد كده ندخل على الريكفري المعدل، ونخش على وايب ونعلم على كل الحاجات الموجودة قدامنا ما عدا الاس دي كارت. بعد كده هنعمل سوايب تو وايب ونستنى لحد ما يخلص بارتيشن، يعمل وايب للبارتيشن. يبقى كده الموبايل بتاعنا ان شاء الله شغال تمام. في كام تحذير او ملاحظات، يعني مش تحذيرات. بعد ما تخلص طبعا الحاجات ديت كده انت الموبايل بتاعك جاهز وهتعمله اعاده تقسيم. هتضطر طبعا تسطب روم من جديد، او تسطب تعمل سوفت ترجع الروم الاصلي، او تسطب روم معدل، او ان شاء الله حتى ترجع باك اب من ريكفري معدل زي ما انت عاوز. في حاجه كمان، لو انت ظهر لك تحذير زي التحذير اللي موجود قدامنا دوت، اللي هو warning the table failed مش عارف ايه partition، لو التحذير دوت ظهر لك اللي هو بتاع device او resource busy، عندك حاجة من حاجتين. الاختيار الاول اللي انا بفضله انك تغير الريكفري المعدل وتتأكد انك عملت unmount لكل البارتيشنات ما عدا الاس دي كارت، وتعيد الخطوات بالراحة تاني. او الاختيار التاني انك تعمل اعادة تشغيل للموبايل وتدخل الامر B بعد ما تدخل على الاف ديسك، او ترجع تاني من الاول تتأكد بس كده بالامر اف ديسك اللي احنا كتبناه هنا، اللي هو اف ديسك اي دوت، تتأكد ان البارتيشنات كلها موجودة بالتغيير اللي انت عملته. لو موجودة بالتغيير اللي انت عملته يبقى ترجع لخطوة الوايب وتعمل وايب عادي، الموبايل هيشتغل تمام. مش موجودة او في بارتيشنات الارقام بتاعتها مش مظبوطة او متغيرة، يبقى تعيد الخطوات تاني من الاول برضو. اتنين، لو الريكفري المعدل عمل ريبوت فجأة، لا تقلق ولا تخاف ولا اي حاجة خالص. بكل بساطة خش واعمل الخطوات تاني من اول وجديد، بس هتلاقي الدنيا تمام ان شاء الله. في ملاحظة أخيرة، في بعض الحالات ممكن الريكفري TWRB ما يعرفش يعمل وايب للبارتيشنات الجديدة. بكل سهولة هتسطب ريكفري كلوك وورك مود زي ما انت عارف. ريكفري هتلاقيه على موقعنا سواء الاكس ال او على XDA او على FM تكنولوجيا لنوكيا اكس. هتسطب الريكفري المعدل وبعد كده تعمل وايب للبارتيشنات بتاعت السيستم والداتا والكاش والستور، وبكده يكون كله تمام ان شاء الله. بالنسبه للناس اللي مش عايزه تغير حجم السيستم، مع اني بصراحه انصح بيه لان ان شاء الله قدام هيكون فيه رومات هتحتاج ان يكون في حجم كبير باذن الله يعني. لو مش عايز تغير حجم السيستم استخدم المود اللي احنا شارحينه هنا برضو بكل سهوله، اللي هو بتاع الانكريز داتا بس. وهنا هتستخدم الارقام الموجوده في تبويب داتا في شيت الاكسل. هتاخد الارقام بكل سهوله وهتلاقي برضو الخطوات موجوده زي ما انت شايفها بنفس الطريقه اللي عملناها. هتدخل امر وتدوس انتر. طيب نتيجة الكلام دوت عشان نشوفها بعينينا برضو، هتلاقي الموبايل بتاعك بعد ما فتح والدنيا تمام. مثلا انا جربته واشتغلت على روم باكمان. الاول طبعا عدلت المساحة بس كتجربة، فزي ما انت شايف كده الداتا بقت 2 جيجا بوينت 14، والسيستم مساحته زي ما هي والكاش زي ما هي. بعد كده قعدت الموضوع تاني وسطبت روم باكمان تاني طبعا، بس بعد ما عملت تقسيم للسيستم. فزي ما انت شايف في الصورة ديت السيستم بتاعي بقى حجمه 950 ميجا، والداتا زي ما هي 2 و3، والكارت طبعا ده كارت الميموري عادي 16. ولو جينا بقى في السيتنج نبص على المساحة الداخلية اللي هو طبعا في رومات الكيت بتقري اس دي كارت، هتلاقي انها 150 ميجا بايت. طبعا باستخدامك للطريقة ديت هتقدر تسطب اكبر كمية تطبيقات براحتك خالص. ان كل التطبيقات دلوقتي هتسطب على الداتا، بدل ما كانت المساحة 1 جيجا هتلاقي المساحة بقت 2.3 جيجا. تسطب التطبيقات زي ما انت عاوز، هتلاقي مساحة فاضية كتير. بس طبعا زي ما قلت لو انت لسه جديد او مش عارف تطبق الخطوات او الصورة ما وصلتلكش بشكل واضح، يا ريت ما تطبقش الطريقة ديت لان فيها خطر ان الموبايل ممكن يفصل منك زي ما قلت لك. لو عايز تشوف الجايد برضو بطريقة اوضح ممكن تدخل على الرابط بتاعه على الاكس دي اي، هتلاقيه متقسم كده بالراحة، و تقسيم تاني غير التقسيم اللي انا شرحته على موقعنا.
زي ما انت شايف كده الصور موجودة على طول بطريقة اوضح، وكل حاجة موجودة في اقسام خاصة بيها، مثلا قسم الاستعدادات، قسم الريبارتيشن وهكذا، والاكواد برضو بتبقى موجودة بطريقة اوضح. وباذن الله بعد ما تطبق الموضوع دوت هتلاقي ان الدنيا ان شاء الله بسيطه وسهله، وهتقدر تعملها مره واتنين وتلاته براحتك. ولكن طبعا ما وصيش ان حد يعني يسطب يعمل اعاده تقسيم للبارتيشنات وبعد كده يقوم لغيها تاني. لا، انت يعني خد قرارك من الاول، عشان برضو الموبايل يعني كتر خيره استحمل كتير. يعني الموبايل حتى الان عمره اكتر من سنتين، فممكن لا قدر الله حاجه زي كده تخليه يقطع خالص. فانت الاول اختار المود اللي هتسطبه ايه، اللي هتعمله بتاع اعاده تقسيم، سواء هتعمل اعاده تقسيم للسيستم وللداتا او هتعمل اعاده تقسيم للداتا بس. قرر واقرا الموضوع تاني بالراحه وشوف الخطوات، وديك شفت الفيديو الدنيا ماشيه ازاي كلها، وبالراحه خالص. طبعا المره التانية او التالتة ما تنساش تعمل دي باك اب من موبايلك عشان لو لا قدر الله حصل حاجه. وبرضه هنتظر ان شاء الله تعليقاتكم على الموضوع وعلى موضوع الاكس دي اي. تخبروني بنجاح الطريقه ان شاء الله. يعني طبعا انا مجربها مرتين تلاتة على جهازين، وفي ناس جربتها برضه على الاكس دي اي ونفعت الحمد لله. ولكن هنتظر ارائكم انتم يا جروب نوكيا اكس فاميلي في الموضوع، وان شاء الله يعجبكم. طبعا الفيديو دوت نسيت اقول انه اتعمل على طلب من اعضاء جروب نوكيا اكس فاميلي وصفحة الترا ديفز، وطبعا دول ناس غاليين علينا ما نقدرش نزعلهم مننا، فعملنا لهم الفيديو دوت بالعربي وشرح تفصيلي. في ناس سألتني الطريقة منين. الطريقة ديت جت من موقع 4 بي دي اي الروسي، موجودة لموبايلين لينوفو اي 706 ولينوفو اي 760. لو جينا كده نلغي الترجمة، بصوا ادي الشرح بالروسي. طبعا انا سألت صاحب الطريقة يعني اللي كان نشرها لينوفو اي 706 نتوير، بصراحة راجل محترم جدا، ويعني من غيره ما كانش الطريقة دي هتنفع، ان هو اللي فهمني الدنيا كلها ماشية ازاي. فطبعا احب اشكره على مجهوداته معايا. فزي ما انتم شايفين كده الطريقة معمولة عشان هم عندهم رومات سي ام 13، فبرضه هيحتاجوا اعادة تقسيم عشان يقدروا يسطبوا الروم. زي ما انتم شايفين كده نفس الخطوات اللي احنا عملناها طبعا، ولكن باختلاف البارتشنات. نقطة اخيرة، محدش يسأل يا جماعة الطريقة دي ينفع تطبق على موبايل تاني ولا لا، لان طبعا انا معرفتش غير لما شفت بالتجربة وجربت على موبايلي. فعايز تجرب هتجرب، ولكن طبعا هتحتاج تعمل اعادة حسابات تاني من اول وجديد. يعني هتجيب البارتيشن تيبل وبعد كده تحسب وتظبط وتحاول برضو البارتيشنات اللي ما تعرفهاش هتاخد منها باك اب، وما تعدلش على احجامها خالص، تعدل في البارتيشنات اللي تعرفها بس. فلازم تكون يعني متمرس جدا وفاهم الدنيا يعني على ميه بيضة، والدنيا كلها تمام بالنسبه لك عشان تقدر تخاطر وتجرب. وطبعا تاخد الباك اب بتاع دي عشان لو حصل حاجه في الموبايل تقدر ترجعها. وبكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو دوت. أرجو إنه يكون نال إعجابكم. لو في أي استفسار أو أي نقطة مش واضحة أو أي حاجة مش مفهومة في الفيديو، هتشرف بإن أنا أرد على تعليقاتكم في الألترا ديفز أو على صفحة الفيس أو على اكس دي اي أو أي مكان أو على جروب نوكيا اكس فاميلي. شكرا لمشاهدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.